تحياتي لجميع المشاهدين والمتابعين من مختلف الدول. اليوم جاي أعلمكم لعبة جديدة. هي اشتهرت حديثا ومؤخرا في المقاهي أو على تطبيقات الموبايل في الإنترنت. وهي اسمها الجاكارو أو الجاكارو. طبعا الجاكارو سميت بهذا الاسم لأنه زي ما تحكي إحنا بمصطلحاتنا العامة إنه أو باللهجة الشامية، ما بعرف إذا بيستخدموها في الخليج أو الدول الأخرى، اللي هي اسمها المجاكرة، إنه إحنا اللاعبين فيها بيجاكروا بعض كتير. فلذلك سميت جاكارو. لذلك هي لعبة عربية وليست لعبة أجنبية طبعا. اشتهرت طبعا هاي اللعبة يعني حديثا مؤخرا من سنتين أو من سنة أو من سنتين، يعني مش أكثر من هيك. وأصبحت مشهورة كتير في المقاهي، تنلعب في المقاهي كتير وفي تطبيقات الألعاب على الإنترنت. في البداية لعبة الجاكارو في منها نوعين. في نوع اسمه البيسك، يعني في طريقتين للعب الجاكارو. في البيسك اللي هي الأساسية البسيطة، وفي الأدفانس اللي هي يعني متقدم، ليفل متقدم. بتختلف فيها القواعد شوي، لكن الكروت غالبها بتشبه بعض طريقة اللعب، بس في قواعد شوي بتختلف. أنا راح أعلمكم عليها. وقبل ما أعلمكم على أي واحدة منهم لازم نعرف إحنا إنه لعبة الجاكارو آه، لعبة الجاكارو فيها، لازم نعرف كم لاعب بلعبة الجاكارو. طبعا جاكارو أكيد يعني مش راح يكون واحد، يعني ألعاب المقاهي بتلعب فيها يا اثنين يا أكثر. لعبة الجاكارو يا إما بيلعب فيها اثنين ضد بعض، يا إما طبعا اثنين ضد بعض يعني كل واحد بيلعب لحال، يا إما ثلاثة ضد بعض برضه كل واحد لحال، يا إما بيلعب فيها أربعة كل اثنين بيكونوا مع بعض كفريق تيم واحد. تمام. طبعا انا هلا راح اعرفكم كيف كل واحد، كل لاعب كم حجر وكيف الاحجار بتتحرك، واعرفكم على الكروت كم كرت بتوزع على كل لاعب. آه، قبل ما اقلب الكاميرا واورجيكم طريقة اللعب والاحجار. طبعا لازم نعرف انه احنا دائما بس نخلط الورق اللي هو نفس ورق الشد الكوتشينة. طبعا لعبة الجاكارو بتتكون من ورق شدة كوتشينة، ومن أحجار اللي هي الجلول زي هيك، أحجار جلول. كل لاعب بيكون عنده 4 أحجار، لازم يدخل 4 أحجار في منطقة الأمان. في لعبة بتشبه الجاكارو هي اسمها لودو، بس هاي نجيها بعدين إن شاء الله بفيديو قادم نشرح لعبة اللودو. بتشبهها كتير لكن فيها اختلاف بسيط. كل لاعب بتوزع عليه 4 كروت زي هيك، 4 كروت 4 كروت 4 كروت. تمام. نيجي على وظيفة الكروت. هلا عنا الرقم مثلا، نيجي للعبة البيسك. عنا الرقم 7، رقم 7، أو هذا نأجله شوي، نأجله شوي لأنه هذا بيختلف عن باقي الأرقام. والأربعة بدنا نيجي رقم 3 مثلا. هذا احنا بنشرح على لعبة البيسك. رقم 3 بيمشي الحجر فيه 3 خطوات. تمام، بيمشي الحجر فيه 3 خطوات. نفس الشيء مثلا رقم 2 بيمشي الحجر فيه رقم خطوتين. والرقم 6 بيمشي فيه الحجر 6 خطوات. ورقم 8 بيمشي فيه الحجر 8 خطوات. ورقم 9 بيمشي فيه الحجر 9 خطوات. بعدين نيجي للأرقام الثانية. هلا بدي أجيكم في الأرقام الثانية حبة حبة عشان ما نخربط، ما أعقدكم. تمام. العشرة، في لعبة العشرة سواء كان لونها أحمر أو لونها أسود، بغض النظر. العشرة في لعبة البيسك بتمشي 10. في لعبة البيسك بتمشي 10، وبتحرق فيها كرت للاعب اللي بيلعب بعدك. بتحرق فيها كرت. هلا الكرت اللي بتحرقه هو بيختار الكرت اللي بدوش اياه وهو بيحرقه، مش انت بتختار الكرت. تمام. هاي بالنسبة للعشرة. العشرة يا بتمشي فيها 10 خطوات، يا بتحرق فيها كرت اللاعب اللي بيلعب بعدك. طبعا لما يحرق فيها الكرت اللاعب اللي بيلعب بعدك خلص بيروح دوره، بيجي دور اللاعب اللي بعده. يعني ما يعني مش بيحرق وبيلعب دور،
لا خلص هو بيحرق، راح دوره، بيجي بعديه اللاعب اللي بعده. تمام. عندنا البنت في البيسك، البنت في البيسك تمشي 12. البنت في البيسك سواء كان الكب الأسود الأحمر أو كان الأسود، يعني اللي هو سنك أو بستوني، تمشي 12. البنت تمشي بس 12 في البيسك. هاي في البيسك. الولد، الولد الأسود، الولد الأسود بيمشي 11 في البيسك. الأسود أو الأحمر نفس الشي، بيمشي 11. الولد بيمشي 11. تمام. هاي في البيسك. هلا انا عم اشرح لكم البيسك، بعد شوي راح اشرح لكم الادفانس، راح اركز عليها اكثر لانه هي الاكثر رواج. رقم 9 قلنا عادي بيمشي 9 خطوات اللاعب فيه. عفوا. نيجي للرقم 5. الرقم 5 بيمشي 5 خطوات، بس هذا كيف شو مبدأه؟ الرقم 5 بتقدم أي حجر 5 خطوات. يعني يا بتقدم حجرك يا بتقدم حجر الخصم، حتى انه تخرب عليه، ما تخليه يفوز. مثلا يكون قريب يدخل حجره وبتقدمه 5 خطوات عشان يرجع يلف من جديد. رقم 5 يا بتقدم 5 خطوات، يا حجرك يا حجر اي حدا غيرك، انت بتختار الحجر اللي بدك تقدمه وبتقدمه 5 خطوات. هذا هو الرقم 5. الرقم 7 بتمشي فيه 7 خطوات. تمام. الرقم 7 بتمشي فيه 7 خطوات. ال7 خطوات هاي يا اما بتلعبها بحجر واحد 7 خطوات، يا اما بتوزعها على حجرين. بتوزع ال7 الخطوات على حجرين، يعني مثلا بتلعب 2 و5 1 و6 3 و4 زي هيك. تمام. هذا هو رقم 7. يا اما بتلعب 7 خطوات بحجر واحد، يا اما بتوزع ال7 خطوات على حجرين. طبعا حجرين لإلك، حجرين تبعونك. تمام. شو في عندنا الشيخ. الشيخ او الشايب في البيسك بتنزل فيه حجر بس الشيخ فقط بتنزل فيه حجر في البيسك. شو في عندنا كمان؟ في عندنا رقم 4. وين راح الرقم 4؟ الرقم 4 الرقم 4 بترجع فيه 4 خطوات بس. الرقم 4 ما بتقدم. الرقم 4 بترجع فيه رجوع لورا، بترجع فيه 4 خطوات. تمام. هذا هو الرقم 4. وفي عنا القص اللي هو الايس. القص برضه في البيسك بتنزل فيه حجر وبتمشي فيه 11. تنزل فيه حجر تمشي فيه 11 خطوة. هيك بنكون خلصنا شرح قوانين البيسك. نيجي لشرح الادفانس، وبعدها راح اورجيكم كيف بنلعب، وبعض القوانين القواعد برضه لازم تطبق اثناء اللعب. الادفانس يا اعزائي ال4 نفس الشي، بترجع 4 خطوات للحجر تبعك. الشيخ، الشيخ بتنزل فيه حجر وبتمشي فيه 13. يا اما بتنزل فيه حجر يا اما بتمشي فيه 13 خطوة. بس الشيخ لما يمشي 13 خطوة بيشيل كل شيء قدامه، يعني بطيرهم بياكلهم، بيطيرهم بيرجعوا على الجحر تبعهم، لازم يرجع يطلعهم اللاعب من جديد. الشيخ لما تمشي فيه 13 خطوة، يعني حتى لو كانوا حجارك انت برضه، لو كان في حجار لإلك قدامك قدام الحجر اللي انت بدك تحركه، برضه حجرك بيطير معهم بالمعية. فالشيخ لما بالادفانس يا اما تنزل فيه حجر يا اما بتمشي فيه 13. فلما يمشي 13 بطير اي اشي قدامه. تمام. وفيها شوية قواعد ان شاء الله اتذكرها كلها، ما انسى ولا قاعدة فيهم. هاي الشيخ. ال7 نفس الشي، قلنا يا بتمشي 7 خطوات بحجر واحد يا اما توزع ال7 خطوات على حجرين. ال10 في الادفانس برضه يا اما بتمشي فيها 10 يا اما بتحرق كرت للاعب اللي بيلعب بعدك وبروح دوره لما يحرق الكرت. 3 بتمشي 3 خطوات. 8 بتمشي 8 خطوات عادي. وال5 نفس الشي، بتقدم اي حجر بدك اياه سواء حجرك او حجر الخصم. 9 نفس الشي، بتمشي 9 خطوات. الولد الأسود في الأدفانس، الولد الأسود في الأدفانس اللي هو ببدل حجرك بحجر تاني. الولد الأسود بالأدفانس بتبدل حجرك
بحجر، سواء شريكك إذا كانت اللعبة من 4 لاعبين، أو بتبدله بحجر، بتبدل مكانه بمكان حجر اللاعب الخصم، بحيث إنه تقرب حجرك، يعني إنه أنت تستفيد. تمام. الولد الأسود في الأدفانس ببدل حجرك بحجر واحد تاني، سواء شريكك أو لاعب الخصم، حتى تقرب حجرك، وممكن حتى تبعد. ممكن الخصم بده يفوت حجره، قرب يفوت حجره، فانت بتبعده، تبدل حجرك بحجر. البنت في الادفانس الحمراء، لما تطلع لك بدك تلعبها، تحرق كرت للاعب اللي بعدك، بس انت بتسحب الكرت، تختار الكرت اللي بدك تحرقه من اللاعب اللي بعدك. يعني بتخلي اللاعب اللي بعدك يمسك وراءه، وانت بتختار كرت منهم تحرق له اياه، وبروح دوره، بيجي دور اللاعب اللي بعده. اما لو كانت سودا في الادفانس تمشي فيها 12. الولد قلنا ببدل حجرك بحجر لاعب اخر، الاسود. اما الاحمر، طبعا احنا بنحكي عن الادفانس، الاحمر بيمشي 11 خطوة. تمام. في عنا القص في الادفانس بس بتنزل حجر او تمشي خطوة واحدة. في الادفانس بتنزل حجر او تمشي خطوة واحدة بس. تمام. شو ضل عنا؟ الولد الاحمر في الادفانس قلنا بيمشي 11، والبنت السودا تمشي 12 في الادفانس. الكروت نفس الشي ما بيختلف. اوكي، هلا نيجي لطريقة اللعب. هلا انا راح اشرح لكم على التيم، لنحكي تيم. تمام. انه 2 ضد 2 بيلعبوا. هلا شوي راح اقلب الكاميرا، راح اورجيكم كيف تلعب، وشوية قوانين برضو اضافية ما بتبين، ما بتنفهم الا خلال اللعب. راح اضغط الورق عشان اوزع الورق، على افتراض انه بوزعهم على 4 لاعبين، كل 2 بيلعبوا مع بعض شراكة. طبعا انا راح العب على الادفانس مش على البيسك. تمام. اوكي، هلا انا راح اقلب الكاميرا. تمام. هاي عندنا، هاي طاولة الجاكارو، بتكون محطوطة بهذا الشكل. كل لاعب لما يطلع له قص او شيخ، هي انا مثلا اللاعب الازرق، واللي معي بيكون مقابلي اللي هو اللاعب اللي حجاره بيض. وهي عندنا هدول اللاعبين مع بعض، بكونوا مقابلين بعض. تمام. آه، اي لاعب بيطلع له قص او شيخ بنزل حجره هون. قلنا اي لاعب بيطلع له قص او شيخ بنزل حجره على قاعدة البداية الاساس. هلا في شغلة، لما انت تكون حاطط حجرك هون قاعد على القاعدة في الاساس في البداية، اللاعب الخصم او حتى اللاعب الشريك معك لما يوصل هون يمشي هون ما بقدر ينط عن حجرك. تمام. ما بقدر يمرق، بتضل انت مسكر عليه لحد ما انت تحرك هذا الحجر وتمشي، هو بقدر يمرق يمشي. تمام. هلا كل لاعب، هلا اللاعب اللي هون بده يمشي هيك هيك، يلف اللفة كلها، يمشي هيك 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 هيك، لحد ما ايش يوصل هون ويفوت حجره من هون. فوت حجاره هون، فوت حجاره الأربعة هون، بصير 1 2 3 4. إذا بلف اللفة كلها كاملة لحد ما يرجع يوصل هون عند هاي النقطة، وبدخل حجاره هون. تمام. تمام. هلا انت نفترض انه انت عندك حجر هون، والحجر هذا هون. مثلا عندك الكرت رقم 6، اللي هو بيمشي 6 خطوات، 1 2 3 4 5 6. طبعا هون ما بصير تلعب هذا الحجر تحركه 6، لأنه ما بصير تنط عن حجرك انت. لو كان حجر حدا تاني سواء شريكك أو الخصم تقدر تنط عنه عادي. لو معك 5 بدك تمشيها 5، بتمشي 5 على حجرك وبتطيره عادي برضه. ممكن تطير حجرك بس ما حدا بيعملها طبعا. ممكن إذا كانوا بس حجارك الموجودين على الطاولة، طاولة الجاكارو. ممكن يكون شو اسمه، تلعب 5 اضطراري، بس أكيد راح تلعب 5 بالحجر الثاني، وتمشي 5 تقدم 5. تمام. برضو ما بصير تنط عن حجرك. وبرضو اللاعب الخصم، لنفترض انه اللاعب الخصم عنده الحجر هذا هون،
وانت عندك حجرك هون. مثلا اللاعب مثلا هذا الحجر هون وهذا الحجر هون. اللاعب هذا بده يلعب 11. تمام، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 اللي هي الولد الأحمر طبعا بيمشي 11. الولد الأحمر بيمشي 11. والبنت السوداء بتمشي 12. الولد الأسود ببدل. البنت الحمراء بتحرق كرت انت بتختاره. قلنا 11 هيك. لازم ننط عن حجرين. طبعا ممنوع اللاعب ينط عن حجرين. ممنوع ينط. لا، لنفترض انه الحجرين هيك. هلا هو عادي بصير ينط عن حجر واحد من حجار الخصم، بس لو كان حجره اللي هون ما بقدر ينط عنه. لكن حجرين ما بقدر ينط عن حجرين، سواء كان الحجر الثاني حجره او حجر الخصم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طبعا في هاي الحالة ما بقدر يلعب ال11 لأنه ممنوع نط عن حجرين. أما لو كان معه الشيخ اللي بيمشي فيها 13، بيمشي فيها 13 وبيطير الحجرين هدول، لأنه الشيخ بيطير وبيقتل أي حجر قدامه. بيرجعوا الحجار على الجوار، لازم ترجع تنزلهم من جديد. تمام. ايش في عنا كمان؟ قلنا لو كنت انا حاط حجري هون، الحجر هذا ما بيقدر يمرق لانه مسكر عليه. الا لما احرك هذا الحجر وافتح بصير يمشي. طبعا هلا حجري لو وصل لهاي النقطة، انه يعني لفيت هاي اللفة كليتها. تمام. وصل هاي النقطة، مثلا معي كرت رقم 5. طبعا انا بدي هون 4. ما في 4 بتقدم، الأربعة بترجع لورا. 4 زي هيك. مثلا معي 6. ال6 ما بتمشي. طبعا مش بروح بمشي برجع بعيد اللفة من هون، لا. ال6 ما بتمشي، بتضلك واقف ما بتحرك الحجر. ما بترجع بتلف، بتستنى كرت يدخلك هون. يعني 2 أو 3 أو أصل اللي هو 1. تفوت 2 أو 3 أو 1 هون. هيك بتكون فوت حجارك. تمام. شو في عنا كمان. هلا اي لاعب بخلص بفوت احجاره كلهم هيك. مثلا بروح بصير يلعب مع شريكه، بصير يلعب في كروته مع شريكه. بصير يلعب بحجار شريكه اللي لسه ما خلص. تمام. هاي هي فايدة الشراكة. او فايدة الشراكة انه مثلا آم، لاعب حجره وصل هون. نفترض انه مثلا فوت حجرين وفي واحد لسه برا. اللاعب حجره هون او هون. شريكه معه رقم 5 بده يقدمه 5. طبعا لو كان شريكه اللي بيقدم 5 هيك. 1 2 3 4 5 يعني بفوت له الحجر. اما لو كان خصمه اللي معه ال5 بده بيقدمه هيك. 1 2 3 4 5 لحتى ما يخليه يفوت ويرجع يلف من اول وجديد. طبعا الأربعة شو فايدتها؟ الأربعة إنه لما تكون أنت على القاعدة هون مثلا، نزلت حجرك هلا ومعك 4، بترجع 4. خلص هيك بتضل بدك تفوت الحجر هون، يعني مش ضايل لك إشي تفوت الحجر. بتكون وصلت على السريع. هاي هي فايدة الرقم 4. قلنا ال5 بتقدم أي حجر، سواء حجرك أو حجر شريكك أو خصمك، بتقدمه 5. قلنا لو كنت هون مثلا بيجي خصمك بيقدمك 5، بخليك تصير هون، ترجع تلف اللفة كلها من أول وجديد. هيك بدك تلفها كلها من أول وجديد. أما لو أنت مثلا كنت هون وشريكك معه 5 بيلعب ال5، بفوت لك الحجر قبل ما حدا يقدمك. 1 2 3 4 5 هيك. هو بيساعدك بكون وصلت رقم 5. اوكي، راح ارجع اقلب الكاميرا عشان اورجيكم طريقة اللعب وتوزيع الاوراق. تمام. بنوزع الاوراق هيك. 4 كروت. 4 كروت على اللاعب الثاني. 4 كروت على اللاعب الثالث. 4 كروت على اللاعب الرابع. طبعا هلا انا ما بصير اشوف كل كروت اللاعبين، بس انا عشان اشرح لكم اني انا لحالي اللي بلعب وبشرح لكم. طبعا اللي ببلش اللي هو على يمين اللي بفت الوراق. هاي نفترض هي هذا طلع له هدول الوراق. طبعا زي ما احنا شايفين، آه، زي ما ورجيتكم انه
الأحجار كلها بتكون زي هيك محطوطة. لازم انت تطلعها. تمام، لازم انت تطلعها الأحجار وتبلش تمشي فيها. تمام. نيجي للاعب الأول، معه هدول الكروت. طبعا لازم أول شي تنزل الحجر عشان تبلش تحركه. معه 10 و4 وبنت اللي تمشي 12 و8. هلا ما عنده ينزل حجر، فشو في عنده خيار؟ ما عنده خيار غير طبعا أي كرت بيلعب معك لازم تلعبه على طول فورا. يعني هلا بشرح لكم، بجيكم بالشرح. الأربعة ما بقدر ألعبها لأنه لسه ما نزل حجر يرجع فيه أربعة، والبنت اللي هي تمشي 12 ما بقدر ألعبها لأنه لسه ما نزل حجر، والثمانية نفس الشيء. معه العشرة اللي هي يا إما بيمشي فيها عشرة يا إما بتحرق كرت للاعب المقابل. طبعا اللاعب اللي بعدك اللي هو خصمك، هو بيختار الكرت اللي بده يحرقه اللي بدوش إياه. فأنا بلعبها هاي، بزتها، بتخلي اللاعب يحرق الكرت رقم 10. عفوا، بتخلي اللاعب اللي بعدك يحرق كرت. هنشوف كروته مثلا، شو هي كروته أمامكم. هدول 4 كروت، عفوا لازم يكونوا 4، قلنا كل لاعب يكون 4 كروت. طبعا عنده شيخ مش راح يحرقه لأنه راح يستفيد منه. عنده 5، بتقدم 5 بخليها لأنه ممكن لاعب الخصم يرجع 4 بحجره ويصير قريب يفوت حجره. وعنده السبعة مفيدة لإله إنه بقدر يوزع فيها خطوات. عنده ال9، فالأقرب إنه يحرق الكرت رقم 9. نيجي للاعب اللي بعده، شو عنده؟ عنده 4 و7 وولد وبنت. طبعا ولا كرت بيقدر يلعبه لأنه ما نزل لسه ولا حجر، ما في كرت بيقدر يستعمله بفيده. لهيك بحرقهم كلهم، بزتهم، بستنى لحد ما اللاعبين الآخرين يخلصوا كروتهم ويرجع، ترجع تنفت كمان فتة أربعات، 4 كروت على كل لاعب. بنيجي للاعب اللي بعده، شو مع كروت. صفى عنده الأربعة والبنت والثمانية، ما بقدر يلعب ولا واحد فيهم لأنه لسه ما نزل حجر، إذا بيحرقهم برميهم. اللاعب اللي بعده قلنا عنده شيخ، بيلعب الشيخ، بنزل بنزل حجر هيك، نزل حجره. تمام، هي هيك نزل الحجر، نزل الحجر هيك. تمام، اوكي زي هيك نزل الحجر بالشيخ. تمام. وفي عنا اللاعب اللي بعده، شو في عنده كروت. في عنده شيخ برضو. تمام، بنزل فيه حجر زي هيك. تمام. اللاعب اللي بعده قلنا ما عنده كروت يلعبها، لذلك حرقهم وزتهم هون. اللاعب اللي بعده برضو نفس الشيء. اللاعب اللي بعده طبعا زي ما قلنا، هذا اللاعب وهذا اللاعب يلعبوا شراكة مع بعض، وهذا اللاعب وهذا اللاعب يلعبوا شراكة مع بعض. اللاعب اللي بعده اللي هون بيجي دوره، شو عنده؟ 5 و7. بيلعب، بخلي الكرت ال5 عشان ممكن يستعمله ضد هاد. لهيك بيلعب الكرت رقم 7 وبيمشي 7 خطوات بالحجر تبعه. 1 2 3 4 5 6 7. تمام. بعدين بيجي دور اللاعب اللي بعده. عنده 4 و2، أكيد راح يستخدم كرت رقم 4 عشان يرجع حجره 4 خطوات ويفوته من هون. 1 2 3 4. اللي بعده ما معه كروت وزتهم، اللي بعده ما معه كروت وحرقهم. اللي بعده معه الكرت رقم 5، راح يلعب 5 ويقدم هذا الحجر 5 حتى ما يسمح له انه يفوت هون. 1 2 3 4 5. لهيك راح يرجع يلف اللفة كلها كاملة حتى يفوت حجره هون. تمام. نيجي على دور اللاعب هاد، معه بنت و2. البنت هاي بتحرق، للي بعده اكيد ما راح يلعبها، ما راح يستفيد منها لانه اللاعب اللي بعده حرق كل كروته. لهيك بيلعب رقم 2 وهكذا. في بس نقطة واحدة نسيت احكي لكم اياها، انه انا لما يكون حجري هون، تمام،
إذا ما في إلي حجر هون على القاعدة، اللاعب الخصم بيقدر يقدم لي 5 طبعا لهون. أما في حال كان حجري موجود هون على القاعدة وحجري هون بدي أفوته هون على منطقة الأمان، هون في هاي الحالة ما بقدر يقدمني 5، لأنه أصلا ما بصير أنط عن حجري، وأصلا القاعدة ما بصير أي حجر يمرق عنها ينط عنها. إذا كان في حجر على القاعدة اللي هي هاي بنقطة البداية بنسميها القاعدة. وشغلة تانية، إذا كان الخصم أو شريكي حاطط حجر هون وأنا حجري هون بدي أفوته هون، ما بقدر أنط عنه. هلأ في الحالات العادية تقدر تنط عن حجر شريكك أو حجر الخصم، حجر واحد بس طبعا. أما لو كان حجرك ما تقدر تنط عنه، قلنا بقدر نط عن حجر واحد بس. في هاي الحالة لما يكون في هاي النقطة إنه مسكر عليك إنك تفوت على منطقة الأمان، أنت هون ما بتقدر تنط عنه. في هاي الحالة بس ما بتقدر تنط عنه. أما لو كان مثلا معك، مثلا لو كان حجرك هون طلع لك شيخ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، لا بلاش هون. مثلا كان حجرك هون طلع لك شيخ اللي بيمشي فيه 13، بيلعب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طبعا فيك انك تطير حجره وتفوت حجرك ويصير حجرك هون. بس في هاي الحالة تقدر تطير الحجر بالشيخ اللي بيمشي 13، لأنه الشيخ دائما بيشيل أي إشي قدامه لما تمشي فيه 13. نورجيكم مثال على رقم 7. لو لعبنا رقم 7، هاي رقم 7. شو فايدته رقم 7؟ عندي حجر أنا هون، عندي حجر هون وحجر هون. هلا هاد لازم تفوتوا للآخر عشان الحجار التانية يتبعوني، لما أجي أفوتهم صفتهم يكونوا مرتبين أقدر أفوتهم واحد ورا التاني. أم، لو مثلا هذا اللاعب اللي هو أنا معي رقم 7، كيف بلعب السبعة؟ بلعب 7 هيك، 1 2 بمشيه خطوتين، بمشيه على الآخر بوصله، وبمشي بكمل في هذا 3 4 5 6 7. طبعا في حال لو كان هذا الحجر هون، لو كان هذا الحجر هون مشيت هذا الحجر 1 2 3 4 5 6 7، بطير الحجر هذا اللي هو حجر الخصم، بطيره بيجي بيرجع هون. عفوا، لازم يرجع يطلع له قص أو شيخ حتى ينزل فيه حجر. بنيجي نشرح شغلة تانية. طبعا نفترض انه انا حجاري البيض، هاي حجر واحد مفوته هون وصل. طبعا هذا لازم اقدمه واحد، او بالسبعة اقدم واحد والعب باقي 6 خطوات على حجر تاني في حال كان في الي حجر تاني نازل على الارض. لو في حال كان هذا الحجر موجود هون وانا طلع لي قص او شيخ ونزلت حجر، طبعا بنزله بطير هذا الحجر، بطيره هون. بصير راح يحتاج قص او شيخ لحتى يرجع ينزل حجره. آه قلنا اللي قاعدته بيقدر يطير اي حجر على قاعدته، بينما اللاعب الخصم او شريكك ما بيقدر يطيرك ولا بيقدر يتجاوزك في حال انت كنت حاط الحجر على القاعدة. ومثلا هذا اللاعب طلع له 1 2 3 4 5 6، طلع له رقم 6 يلعبها، بيلعب 1 2 3 4 5 6 وبطيرني. طبعا ما بطيرني غير في هاي الحالة انه يكون العدد مساوي لمكان الحجر تبعي. حتى لو انت مثلا حجرك هون، هدول اثنين نفس اللون يعني نفس اللاعب، ما معه غير 6 يلعبها، وهون ما عنده مجال يلعب 6 لأنه هذا الحجر مسكر على في قاعدته، محطوط الحجر على الأساس القاعدة نقطة البداية. ما بقدر ألعب 6 أتجاوزه. 3 4 5 6 ما بقدر ألعبها، ما بطيره طبعا لأنه على القاعدة ما بقدر أطيره. في حال كان على القاعدة ما بقدر أطيره، ال6 هم ما بقدر أمشيها. أو عفوا خليه هون، بلعب 1 2 3 4 5 6، بلعبها وبطير حجره. تمام. بالنسبة للأوراق، قلنا كل لاعب بيكون معه 4 أوراق. لما يخلصوا ال4 أوراق مع كل لاعب نرجع من فت. لا، نفترض إنه أنا اللي فتيت بداية الفتة، بيجي دور اللاعب اللي بعدي يرجع يفت 4 أوراق على كل لاعب من هاي الفتة اللي ضايلة. طبعا نفترض إنه هدول ارتموا على النار، ضلت هاي اللي وراء من الفتة. اللاعب اللي بعدي بيجي ببلش يفت 4 أوراق على كل لاعب،
لما يخلصوا الأربع أوراق من كل لاعب، اللاعب اللي بعده بيرجع يفتن الأوراق اللي ضايلة، وهكذا. في حال خلصوا الأوراق واللعبة لسه ما خلصت، إنه اللاعبين مثلا اللي هون هذا وهذا ما فوتوا كل حجارهم، أو هذا وهذا يعني لازم واحد فيهم يسبق يفوت كل حجاره، قلنا اللاعب اللي بخلص الشريك التاني بصير يساعد شريكه التاني في حجاره، وبيلعب بكروت على أحجار الشريك واللاعب التاني. في حال خلصوا الكروت كلهم ولسه اللعبة ما خلصت، ترجع تقلب الوراء وتخربطهم وترجع توزع من أول وجديد، هكذا. هون بنكون وصلنا لنهاية الشرح هذه اللعبة. إن شاء الله يكون رب شرحي مفيد، وإن شاء الله يكون سهل عليكم، تكونوا تعلمتوا طريقة اللعب. وأنا كنت بتمنى يكون في معي لاعب آخر حتى يكون طريقة الشرح أحسن وأسهل. بس بتوقع إنه إن شاء الله وصلت المعلومة وانفهمت، وإن شاء الله أكون استفدت مني، وإن شاء الله أفيدكم في فيديوهات أخرى في ألعاب أخرى أو أي شيء آخر. وشكرا على المتابعة، وما تنسوا تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشاركوه مع أصدقائكم أحبابكم وأقاربكم وزملائكم في العمل أو في المدرسة. ومش غلط تعمل سبسكرايب أو اشتراك في القناة لحتى توصلك كل فيديو جديد بخصوص هذه القناة لشرح ألعاب أو شرح أشياء أخرى، أو معلومات تفيدك في أشياء أخرى في المستقبل. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء.